ندوزو لاخر تمرين في هاد لا série d'exercices du travail énergie cinétique. Alors c'est l'exercice 6. Un cylindre plein homogène de masse 10 kg et de rayon 4 cm, يعني راه لا ماس ديالها كبيره و لو rayon صغير بزاف, est lancé en exerçant à l'extrémité d'un fil en roulant autour de lui. Une force d'intensité F est égale 80 newtons. Le cylindre est initialement au repos. Alors هاد لي سيلندر في الاول كانت او روبو حبسه, لو داير عليها واحد لو فيل. حنا كنجبدو هاد لو فيل كنطبقوا عليه واحد لا فورس, وبالتالي الا جبدنا هاد لو فيل راه غادي تدور هاد لو سيلندر, يعني هاد لا فورس هادي غادي تخلي هاد لو سيلندر انها تدور. الوغ طلبوا منا في 1 donner l'expression du moment de la force F. اذا كنختاروا واحد لو سونس بوزيتيف, وبالتالي لو مومون دو F غادي يكون بلس, لان هاد F غادي تجر هاد لو سيلندر غدورها في لو سونس بوزيتيف. الوغ غادي يكون بلس l'intensité de la force fois la distance entre F et l'axe de rotation. Alors la distance entre la ligne d'action de F ou l'axe de rotation هي R, هو le rayon du cylindre. Alors غادي يكون le moment de F par rapport à l'axe de rotation du cylindre, c'est F fois R. De calculer le moment d'inertie du cylindre. Alors عطاونا هاد l'expression du moment d'inertie. بالنسبة le cylindre, c'est 1/2 fois la masse du cylindre fois le rayon du cylindre au carré. غادي نعوضو, la masse عطاونا c'est 10 kg, le rayon c'est 4 cm. غادي نحولها للمتر, نضرب في 10 à la puissance moins 2, وما ننساش هاد au carré, راه كينساو هاد التلاميذ بزاف, ما تنساوش هاد au carré. alors كنحسبو كنلقاو c'est 8 fois 10 à la puissance moins 3 kg fois le mètre au carré. 3. Quelle vitesse angulaire oméga acquiert-il lorsqu'un mètre de fil a été déroulé؟ يعني شحال لا فيتاس اللي غادي تولي عند هاد لو سيلندر فاش غادي نكونوا جبدنا 1 متر دو فيل. يعني هاد لو فيل راه داير على لو سيلندر, محدنا كنجبدوه وهاد لو سيلندر كدور. في الاول هي كانت حابسه, من بعد ما جبدنا حنايا 1 متر دو فيل شحال لا فيتاس انغولير اللي غادي تولي عند هاد لو سيلندر. يعني في هذه الحاله غادي نطبقوا هاد لو تيوريم دينيرجي سينيتيك entre l'instant où le cylindre est immobile, يعني في l'instant اللي كانت au repos, و l'instant اللي جرينا 1 متر ديال هاد لو فيل. alors في الاول غادي نشوفوا شنو هما لي فورس ابليكي sur le cylindre. كاين لو poids du cylindre, وكاين لا رياكسيون دو لاكس دو روتاسيون. دائما فاش كيكون عندي واحد لو روتاسيون راه كنديروا هاد لا رياكسيون دو لاكس دو روتاسيون, يعني لا فورس اللي كيطبقها هاد لاكس دو روتاسيون. وكاين اف اللي هي لا فورس دو تراكسيون, يعني القوه اللي كنجرو بها. كنكتبوا لا فورمول ديال لو تhéorème d'énergie cinétique. alors la variation d'énergie cinétique entre les deux instants هو لو travail ديال هاد لي فورس, يعني لو travail de P plus le travail de R plus le travail de F, يعني la force de traction. alors بالنسبه l'état initial راه هاد لو سيلندر كانت au repos, وبالتالي اوميغا اي يعني في ليتا انيسيال ايغال 0, يعني لينيرجي سينيتيك في هذا لانستون انيسيال ايغال 0. عندنا بي ار لي ليني داكسيون ديالهم باس بار لاكس دو روتاسيون, وبالتالي لو طرافاي ديالهم ايغال 0. اذا شنو غادي يبقى لنا هنايا؟ غادي يبقى لنا لينيرجي سينيتيك فينال, يعني لينيرجي سينيتيك فاش غادي تولي هاد لو سيلندر عندها واحد لا فيتيس اونغولير اللي طلبوا منا اننا نحسبوها. الوغ بما ان عندي هنايا واحد لو موفمون دو روتاسيون, الوغ لينيرجي سينيتيك غادي نخدموا جي دلتا, يعني 1/2 جي دلتا فوا اوميغا ديال هاد لو سيلندر او كاري est égal le travail de F. alors هادي est égal 0, le travail de P est égal 0, غادي يبقى لنا غير le travail de F. alors بالنسبه le travail de F, c'est le moment ديال هاد la force par rapport à l'axe de rotation fois delta θ, يعني le travail فاش كتكون عندي rotation راه هو le moment في داك l'angle de rotation. alors بالنسبه le moment de F راه حددنا l'expression ديالو في الاول هو F fois R fois delta θ. alors بالنسبه ل R fois delta θ, alors هذه خصكم تفهموها هنايا. هاد R fois delta θ راه هي يعني فاش كنجبدو حنايا هاد لو فيل ب 1 متر, راه حتى هاد لو سيلندر غادي تكون دارت هاد الطول ديال لارك باش دارت
راه هو الطول اللي جرينا به هاد لو فيل، وبالتالي هاد اس يعني هاد الطول ديال لارك هو لا لونغور دو فيل باش جريناه. اذا اس في هاد الحاله شنو هي؟ هاد لا لونغور دو لارك هو ار فوا تيتا. الوغ ار فوا تيتا راه هي لا لونغور باش جرينا هاد لو فيل. لو غادي نعوضو هاد ار فوا دلتا تيتا بلا لونغور يعني بهاد 1 متر، الوغ فوا ال، وكنقلبوا على اوميغا يعني لا فيتيس اونغولار هي سي دو اف فوا ال، يعني ال هي 1 متر. الوغ شحال هما طلبوا منا شحال لا فيتيس اونغولار فاش كنجرو هاد لو فيل دو 1 متر. الوغ سي دو اف فوا ال ديفيزي بار جي دلتا. عندنا لي فالور كنعوضو كنلقاو لا فيتيس اونغولار سي 141,4 راديون بار سكوند. اذا غتلاحظوا بان هاد لا فيتيس اونغولار دو سيلندر فاش غادي نجرو 1 متر دو فيل غتكون واحد لا فيتيس اللي هي كبيره. علاش؟ لان لو غيون دو سيلندر صغير، يعني فاش كنجرو حنايا 1 متر دو فيل راه كتكون دارت بزاف ديال الدورات، غيبان لنا هادشي في الفريكونس. الوغ 4 قالوا لنا calculer quelle est alors sa fréquence de rotation. Alors il a pris la fréquence, alors F c'est oméga sur 2pi. Alors il a قسمنا هاد la valeur de oméga sur 2pi غادي نلقاو c'est 22,5 alors هاد المره tour par seconde ولا هرتز. alors هنا غادي تبان لنا لا فريكونس يعني كدير 22.5 دوره في الثانيه، يعني كدور بواحد السرعه اللي هي كبيره. 5. Calculer le moment des forces de freinage qu'il faudrait alors appliquer au cylindre pour qu'il s'arrête après avoir effectué un tour. يعني هنايا طلبوا منا اننا نحسبوا لو مومون ديال لي فورس اللي خصنا نطبقوا على هاد لو سيلندر فورس دو فريناج، يعني نطبقوهم في لو سونس كونترير باش تحبس هاد لو سيلندر، لان هي غادي تكون كدور بواحد السرعه قلنا اللي هي كبيره. حنا غادي نطبقوا هاد لا فورس غنجروها غنخليوها كدور بواحد السرعه اللي هي كبيره اللي حسبنا لا فيتيس اونغولار، راه حسبنا داك السرعه. الا فاش غتكون كدور بهاد السرعه شحال لا فورس لو مومون ديال لي فورس اللي خصنا نطبقوا، يعني بطبيعه الحال هاد لو مومون هاد لي فورس راه غادي نطبقوهم في لو سونس كونترير باش نحبسوها، يعني ما نخليوهاش كدور. وقالوا لنا نحبسوها من بعد ما تكون دارت ان تور. الوغ هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نطبقوا لو تيوريم دينيرجي سينيتيك اونتر لو مومون اللي كانت فيه هاد لو سيلندر كدور بهاد لا فيتيس اونغولار اوميغا و لو مومون اللي غادي تحبس فيه. الوغ فاش كنقولوا غادي تحبس لو سيلندر يعني لا فيتيس اونغولار غادي تكون ايكال زيرو. الوغ قبل ما نطبقوا لو تيوريم دينيرجي غادي نشوفوا في هذه الحاله شكون هما لي فورس ابليكي سور لو سيلندر. الوغ كاين لو بوا دو سيلندر، كاين لا رياكسيون ديال لاكس دو روتاسيون، وهاد المره يعني ما بقيناش حنا مطبقين هاد لا فورس هادي لا فورس دو تراكسيون، مي غادي نطبقوا لي فورس دو فريناج يعني اللي غادي يكونوا متعاكسين مع لو موفمون ديالها، يعني غادي يحبسوها. الوغ هاد دلتا لا فارياسيون ديال لينيرجي سينيتيك في هاد الحاله هي لا سوم ديال لي طرافو دي فورس. بالنسبه لو طرافاي دو بي و لو طرافاي دو ار ايكال زيرو، لان هاد لي لين داكسيون دي دو فورس راه باس ولا كوب لاكس دو روتاسيون، وبالتالي لو طرافاي غيكون ايكال زيرو. بالنسبه لليطا فينال الوغ اوميغا في هاد الحاله ايكال زيرو، يعني حنا طبقناها ما بين اللحظه فين كانت هاد لو سيلندر عندها واحد لا فيتيس اونغولار اوميغا، وما بين اللحظه فين حبسات. الوغ اللحظه الثانيه فين حبسات يعني اوميغا ايكال زيرو. شنو غادي يبقى لنا؟ سي ان دومي جي دلتا اوميغا اي او كاري، يعني لا فيتيس اللي كانت عندها في الاول ايكال. الوغ بالنسبه لو طرافاي ديال هاد لي فورس هو لو مومون ديال هاد لي فورس فوا دلتا تيتا. اذا حنا كنقلبوا على هاد لو مومون دي فورس دو فريناج. الوغ لو مومون دي فورس ايكال موان جي دلتا اوميغا اي او كاري ديفيزي بار 2 دلتا تيتا. الوغ حنا عطاونا هاد من بعد ما تدور هاد لو سيلندر ان تور. الوغ ان تور الا بغينا نحولوها للراديون غادي نضربوها في 2 بي، وعندي لي فالور كاملين. الوغ اوميغا هي اللي حسبتها في الكاستيون اللي قبل. الوغ غادي نحسبو غادي نلقاو هاد لو مومون دي فورس راه نيجاتيف. الوغ علاش لقيت هاد لو مومون نيجاتيف؟ لان بطبيعه الحال هاد لي فورس سو سون دي فورس دو فريناج،
يعني هاد لي فورس كنطبقوهم في لو سونس كونترير ديال لو موفمون دو سيلندر. الوغ الا كانوا في لو سونس كونترير يعني غيدوروها في لو سونس كونترير راه غادي يكون لو مومون ديال هاد لي فورس نيجاتيف. دابا من بعد ما لقينا هاد لو مومون دي فورس نقدروا دابا نحسبوا هاد لي فورس، يعني شحال لانتونسيتي ديال لا فورس اللي خصنا نطبقوا باش تحبس هاد لو سيلندر من بعد ما دير ان تور. اذا هذا كان اخر تمرين في هاد لا سيري ديكزارسيس. حاولوا تعاودوا تخدموا هاد لي زيكزارسيس بسته.